السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بالف خير وانتم تشوفوا هاد la vidéo. الوصفة تاع اليوم هو gratin بال chou-fleur. ونبداو نحضروا اولا الخليط اللي نحطوه من الفوق او اللي هو اللي يعوض la béchamel ويعطي بنه هايلة. هنا في مقلة تكون شوية ثقيلة درت شوية زيت وبصله كبيرة قطعتها شرائح رقيقه كما راه موضح كما راه يتبان لكم، ودرت الملح. في الاول ضروري جدا البصل نذوبوه très très bien. وهنا كنت من الجهة غليت الشوفلور وخليته à part يبرد. هنا كما تشوفوا البصل vraiment ذبال و très bien. باش زدنا درنا عندي هنا كمية من ال poulet haché، نص صدر دجاج هكاك، رحيته وحطيته في البصل وزدت رشه فلفل ونبدا نحركو فيه مليح. هنا بجهة عندنا البطاطا قطعتها شرائح كما راكم تشوفوا هكذا باش نقليها. voilà نقليها نديروها في الكغاطا. ومن الجهة وليد داك la farce حطيت الكمون وتوابل دجاج. هنا راني كثرت شوية بصح توابل الدجاج مد بنه بزاف بنينه. وفي هذه المرحلة نحركو très très bien. ومن بعد نزيد رشه تاع معدنوس، رشه مليحة تاع معدنوس، ونخلطو هذا الخليط تاعنا. ومن بعد نديرو حفره في الوسط. هنا الدجاج يكون طاب presque طاب كامل. نديرو مغرفه تاع زبدة ونحاولوا نذوبوها، نديروها هكا في وسط ديك la farce، ما نظلوش نديرو مقالي واحد اخرين ولا كاسرونات واحد اخرين. نذوبو ديك الزبدة. وهنايا عندي زوج مغارف فرينه، نحاولوا ندخلو هذيك الزبدة في ديك الفارينه كيما راكم تشوفوا. ومن بعد نخلطوها كامل ونحمسوها كامل هذا الخليط. واش زدت جبت زوج كيسان حليب. ومن بعد زدت انا نص كاس واحد اخر parce que جاتني ثقيلة بزاف. هنا نخلطوها حتى شغل تعقد تولي vraiment هاد la farce ما بين في عاود تواسيو بيشاميل وتواسيو ال viande hachée وحدو ولا ال poulet haché وحدو. نديرو هاد الخلطة وتجي ابن. وفي الاخير ضفت لها مغرفه كبيرة تاع جبن ابيض وخلطها مليح. وبعد ما طابت طفيت لها تكون عقدت. وهنا بجهة في بيركس ولا moule يدخل ال four حطيت هذيك البطاطا المقليه، حطيتها في le fond كما راكم تشوفوا، وزعتها كامل. ومن بعد جبت شوفلور لي مغلي حطيته فوق البطاطا هذيك بالتساوي كما تشوفوا. اما la farce شوفوا كيفاش تجي عقده. هذه جربوها وعلى ضمانتي بنينه بنينه vraiment بنينه. ونوزعوها فوق الشوفلور. هنا بعد كيما تدخل ال four ال chou-fleur يشد ديك البنه تاع la farce. ال chou-fleur ما يجيش صامت ولا كيما مولفين يجينا des fois يجي صامت. voilà نوزعوها bien كيما راكم تشوفوا. ومن بعد عندي كمية من جبن مبشور، هندرت شيدار تاع البيتزا وماد ما ذابليش vraiment نوعية ماشي vraiment شابه، ما ذابتليش هاد الخطرة. اذا هذه هي. ندخلوه في ال four. انا في الاول نسخن ال four من الفوق والتحت، après نطفي لتحت ونخلي غير من الفوق بعد ما يشرب ذاك ال chou-fleur la farce البنه تاع la farce ويتجانس في بعضه ويجي vraiment بنين ويتحمر bien sûr هذاك ال fromage. ها هي كيفاش خرجتو كيفاش يجي لداخل بنين ومتشخشخ، ما يجيش ناشف، ما يجيش ناشف بهاد الكيفية كما راكم تشوفوا. قطعت لكم شوية منها باش تشوفوها كيفاش جات. يجي لداخل متشخشخ متشخشخ. كاين ما يحبوش الكغاطان يابسين، كاين يحب يغمس، donc يجيهم vraiment على القسطو بنينه. voilà كيما راكم تشوفوا. وهذه هي. وداعت وسيوها ورجعوا لي الخبر على ضمانتي تجيكم vraiment بنينه. اذا هذه هي ومع السلامة.